هذه البداية ومازال مازال. ايوه مبروك علينا، هذه البداية ومازال مازال. خاوة خاوة، المغرب وتونس، خاوة خاوة. واحدة واحدة للبلاد. يمشي يمشي يمشي. يا مجرمان، يا واحدة واحدة للبلاد. Allez allez forza ragazzi. Allez allez forza ragazzi. يا مجرمان، يا مجرمان، يا واحدة واحدة للبلاد. Allez allez forza ragazzi. Allez allez forza ragazzi. مغرب مغرب مغرب. Allez allez forza ragazzi. Allez allez forza ragazzi. Allez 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 forza ragazzi. Allez allez forza ragazzi. Allez allez. وين في البنكات؟ وين وين؟ هذه البداية مازال مازال. هذه أجواء الجماهير التونسية مباشرة بعد نهاية مباراة المنتخب التونسي في المباراة الافتتاحية والفوز 3-0. أداء ممتاز، أداء رائع اليوم من نسور كارتاج. خلت كما نشوفوا الجمهور التونسي لهنا الكل فرحان، الناس كلها عامله جو. الحقيقة مش كان جمهور تونسي، جمهور المغربي، الجزائري، كل الجماهير العربية والافريقيه اللي كانت حاضره لهنا. كما نشوفوا الاجواء لهنا مباشرة على موقعنا نسمة سبور، جو كبير هنا في الرباط تصنع فيه الجماهير التونسية اللي فرحانة اكيد بال victoire. تحيا تونس. زينة ان شاء الله زينة وال Coupe d'Afrique لينا. اهلا، تحية الناس ديما حاضر. ميرسي. اوغندا اوغندا. الحمد لله يا لولو، الحمد لله الحمد لله، مبروك مبروك. مبروك علينا. مبروك عليكم، مبروك مبروك. Donc كما هذه كانت هذه الاجواء نتاع التوانسة الحقيقة الامطار غزيرة كما قاعدين تشوفوا. فقط للتصحيح، نتيجة المباراة كانت وفات 3-1، انتصار المنتخب الوطني التونسي، هدف السخيري و doublé للعاشوري. اجواء كبيرة كما قاعدين تشوفوا من محيط ملعب الاولمبي للرباط وين كانت المباراة. كملوا مع بعضنا نشوفوا طريقه خروج الجماهير اللي اكيد سعيدة جدا بالانتصار.